صباح الخير يا توتو. صباح الخير يا سعيد. انت صحيت؟ هو انا نمت خالص. ما نمتش؟ وهي دي ليلة الواحد ينام فيها يا توتو. انت عينيكي كمان بتقول انك ما نمتيش. فعلا. معلش انا السبب. لا هروح انا احضر لك الفطار. اسمعي يا توتو، تعالي نتمشي على البحر نشم الهواء. ومهما طال الليل لازم النهار يطلع. سيد انت عايز تسيبني؟ انا عاوزك انت تسيبيني زي ما تقسمنا السعادة اتقاسم العذاب. عشان حسين؟ عشان الذكرى تبقى حلوة، والذكرى الحلوة هي الحاجة الوحيدة اللي بتفضل. حرام عليك يا سعيد، انت كده بتهسي بروحك. لا يا توتو، عذابي على ابني ما خلفتوش اهون من عذاب ابوه. بس انت ذنبك ايه بعد كل اللي عملته علشان؟ ما تخافيش عليا يا توتو، انا بددت تذاكر السفر مع حسين، انا خدت الذهاب وهو خد العودة. حسين زمانه جاي. اتصلت بيه؟ اي لازم اوصلك بنفسي لبر الامان. نامي في دراعي وحاطيني